والله. بتعرفوا يا شباب، بس لو هيك يزبط اموري شوي هيك يتيسر امري، بدي اطلع هيك زيارة سياحة على الامارات هيك شوي، اخذ فتله وارجع. اي والله يا ابو الشيخ، ان شاء الله بس تزبط اموري انا كمان نطلع سوا انا وانت سوا. يا ريت والله. ايه والله. اسأل الله، اسأل الله ايام زمان، اسأل الله. لك انا لما كنت اروح بالتسعينات على الامارات كنت اقضيها اتصور على برج خليفة، ومن برج خليفة اروح على برج العرب، اتسوح اتفتل وانا عم بتصور. ما عرفت محل اللي تصورت فيه. لك طلعت لفوق على برج خليفة لفوق، عفوا خربطنا، على برج الخليفة لفوق، صورت فوق فوق برج خليفة وتحت وجنب من جنب، كل شو كان معبي البوم صور انا. انت انا شو ما عجبك؟ ليش كنت عم تصور بالكاميرا ابو البيل ولا بالكاميرا ايش؟ باحدث كاميرات كان وقتها، احدث الكاميرات، الكاميرا الابيض والاسود ما هيك؟ هلا شوفوا كان بدي فرجيكم اياهم، بس للاسف بال2000 انحرقت الكاميرا. على كل كانت ايام كثير بتجنن، ايام حلوة. اطلع من الامارات اروح على الصين، اقضيها تمشيات بشوارع الصين، ما عرفت محل تصورت فيه بالصين، تصوير وتصوير. صورت على هي الجسر تبعت الصين، عرفت هذا الدرج 100,000 درجة، طلعت فيها للاخر، رقد رقد وانا عم بتصور، كل درجة صورة، كل درجة صورة، كل درجة صورة. اخ اخ، واخذت صورة مع العملاق الصيني. بتعرف احسن شيء شفته هونيك، احسن شيء شفته هونيك بالصين، العالم كلها مغمضة هيك وعم تمشي. تمنيت اشوف واحد مفتح عيونه وبمشي، كلهم مغمضين عم يمشي، شلون عم يمشوا ما بعرف. انا الوحيد اللي مفتح هونيك. ما لنا عيون قلت لي ما هيك؟ قدوم من الله يا كلاب مسخرة حويط الله. ما مسخرة صح ولا كلهم مغمضين ماشيين. حسبي الله ونعم الوكيل، الله يهديك ويصلحك يا ابو هشام. اصلاح زراعي ولا اصلاح شو؟ لك ليوم معك كورونا ومن جنبي بلاك. لا لا هنا كورونا. اصلاح حرارته بلكي بيكون معه عن جد. لك طول بالكم، انا هذا الحكي بالتسعينات مو والله، هلا وقت الكورونا التسعينات. تعال اكمل لكم. لسه لما طلعت من الصين رحت على لكن لما طلعت من الصين رحت على جيبوتي. ابوك المنظر هنيك بيفرفح القلب، شيء بنعش بنعش. جيبوتي ولو هنيك جنب جيبوتي هنيك ولو جيبوتي ما عرفتها، جيبوتي ادخل على الخريطة بين معك جيبوتي. المهم يعني المهم دخلت من جيبوتي، بعد ما طلعت من جيبوتي رحت على ايطاليا. لك المعكرونه بايطاليا غير شكل، غير شكل المعكرونه بايطاليا. لسه من ايطاليا طلعت لك على اسبانيا، وصلت على اسبانيا كان كلاسيكو ريال مدريد وبرشلونة. يا اخي غير شكل غير شكل. كان في كلاسيكو ايامها ليه؟ كان في كلاسيكو ليه؟ كان شلون دخلت لجوا مسكوني بركوني. وين بتعرف وين بركوني؟ اول جنب ميسي. لا لا مو جنب ميسي، جنب كريستيانو. لا لا كريستيانو ما في ميسي ولا في كريستيانو. اول مقعد بركت ما شفت الا المدرب تبع برشلونة صح لي الطابله جنبي الا بركت، لانه كنت عم بصيح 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 ميسي. صحيح ميسي ما كان وقتها، ايش كان اسمه؟ المهم يعني ريفالدو ما ريفالدو الشلة كلها كانت. نزلت هيك لعنده وصرت اتقتل معه، اتعيط وضربت ضربت مسكت كل لاعب وخرطته كف. لسه الاحلى من هيك. بتعرفوا مين كان بارك جنبي؟ ميسي، ميسي كان بارك جنبي. وبعد ما طلعت من اسبانيا رحت لك على نيويورك، ركبت لك على البطة وصرت اتفتل اتفتل بالبطة، اطالع بنت اوصله وارجع انزل، اوصله وارجع انزل. لا تفكروا كنت اشتغل بالتوصيلات، لا كنت مظبط بنات، كل بنت مظبطه هونيك غير شكل غير شكل غير شكل، كنت مظبط هونيك بنات. لسه من نيويورك طلعت لكم على جزيرة، ما بعرف ايش هي الجزيرة، ايش اسمها ما بعرف، أول مرة بحياتي مر عليها، شد عالم وشد الدنيا، أول مرة بشوف الجزيرة كلها ألعاب. خلص كوت باولو، هيا نام له، كلها ألعاب، كلها ألعاب نارية ما ألعاب نارية، وهيك كل يوم سهرة للصبح وبنات مليان وايش بدك اكل وشرب كله عبزه ببلاش، وانا بركت لك هونيك. خلص كوت ولو بس بقى يا زلمة صرعتني. بعدين بابا سوي لي بابا. كنت لأني كنت صادق، لأنه حبيت من قلبي. لك أوف من الحياة بس. لك سلامة. قلبي من الخوف، عفوا قصدي سلامة قلبك، اشبك يا حبيبي، اشبك. بلش زناخة. زناخة، جبت شوي ليمون بالبراد طالع صار فوق مشان يروح الزناخة. ابو عزاب انا مو ناقصك ها، صاير سمك هاليومين. قوم تغداني لك. لا صاير كثير زنخ وبايخ ومايع، يعني هالفترة صاير كثير غليظ ابو عزاب، أنا مو فاضي لمسخرتك هلا، كل ما أحكي لك كلمة جيت مسخرة يا زلمة. أنت مش معقول، قلبي عم بيدب دب. قوم من جنبي، قوم ناقصني غلصتك أنت لسه، ناقصني مسخرتك أنا. تعال واحد ما يحكي لك شيء أنت. يعني انتهى كل الحكي، يعني بقي بس البكي. الله، قوم من هون، قوم قوم. لعبش قدك زنخ. نعم يا زلمة. كانت روحي، كانت عمري، كانت ملكي إلي، كل شي راح ترك جراح. ايش صاير لك ابو عزام؟ جرح انت. تفضل يا عمري، يا قلبي، يا روحي انت. طيب معك جفاف عاطفي مخربط؟ لا انا جاي اعوضك عن كل شيء، كل شيء، كل احساس يعني حسيته بشع بحياتك، ورح اضل طول العمر معك وجنبك واقف واشعرك بالحنان، خليك تشعر بالحنان وبالعاطفه الحلوة وكل شيء حلو بحياتك. ايوه رح اعوضك على كل شيء بشع بحياتك قضيته. هات هات الوردة، الله على احساسك، الله الله، كفو الاحساس، كفو كفو المشاعر. ليش كبيتها؟ عيفة عيفة. تفضل. شكرا. تفضل حبيبي، تفضل يا عمري. هي خليها عربون هيك محبة وألفة بيناتنا يا عمري انت. قلت لي عمري. ايه وقلبي. والله لا طالع روحك، والله لا اهري لك عظامك هري. تعال هون انا اهري عظامك.